السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عايدة من قناة وصفات عايدة. نتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. اليوم إن شاء الله وفي إطار حلويات العيد إن شاء الله الرحمن الرحيم، الله يبلغنا العيد في صحة وفي تمام العافية. غادي نقدم معكم غريبة ديال الكاوكاو، غريبة المعلكة. ولكن أنا عارفة أن غادي تجيكم هاد غريبة لأن كيف كتشوفوا أنا دايرة كاوكاو ما منقيش، والمعروف والمتعارف عليه على أن الغريبة ديال الكاوكاو المعلكة كتكون بكاوكاو خضر وفيه القشور داك الصغيور اللي كيكون القشور ديالو حمراء. ممكن انكم تستعملوها بديك الطريقه ماشي مشكل، ولكن انا هذه هي الطريقه ديالي في غريبه. كندير كاوكاو كما بغى يكون، المهم كنزولوا القشره وكنحمروا. ما كنحمروش بزاف، وانما ماشي غير كنصهدو، كنخليه شويه كيذهب، لان ديك الزفوريه اللي كتبقى فيه هو خضر ما كتعجبنيش. انا هذه هي الغريبه ديالي. نتوما ممكن ديروا نفس المقادير ولكن ديروها بالطريقه ديالكم متعارف عليها، اللي هي كاوكاو بقشورو كتمسحوه وكطحنوه بلا ما كتحمروه. انا لا، غناخذ كاوكاو غادي نحمروه وغنزولو قشره وعاد غنطحنوه كيف ممكن نخلي له قشره. المهم في الموضوع هو انني كنحمرو شويه، نص تحميره. اذا هنا عندي ربعه ديال الكاوكاو اللي غادي نحمرو في الفران. عندي بيضه، عندي ربع ملعقه من القرفه، غادي نستعمل ملعقه من ماء الزهر، عندي 100 غرام من سكر ثقيل، وعندي ملعقه كبيره من مربى الحلويات، مربى المشمش، او ما عندكمش ممكن تستعملوا الجلوكوز. اذا غنعاود هادو هما المقادير. عندي ربعه ديال الكاوكاو اللي غادي ندخلو الفران باش يتحمر، ممكن تستعملوه نتوما بقشورو وبلا ما يكون محمر وطحنوه. عندي بيضه وحده، عندي ربع ملعقه عفوا ديال القرفه، ملعقه صغيره من ماء الزهر، 100 غرام من السكر ثقيل ماشي سبيسيال ديال التفنات، غير السكر الثقيل العادي، وملعقه كبيره من الجلوكوز او من المربى. اول مرحله غادي ندخل هاد كتشوفوا عندي هنايا هذا كاوكاو كونكاسي بقى ليا، حطيته معاه ماشي مشكل لا للضياع. غادي ندخلو كيتحمر الكاوكاو ديالي ومن بعد غنخرجوه غادي نطحنو. عاد ندوزو للطريقه، خليكم معايا البنات. هو الكاوكاو ديالي من بعد ما حمرته دابا غادي نديرو في مطحنه باش غادي نطحنو. غنخلي شويه باش غادي نزين الغريبات ديالي، صافي غنطحنو نتلاقاو. المهم البنات، ها هو الكاوكاو ديالي من بعد ما طحنته. كنزيد عليه السكر 100 غرام اللي قلت لكم، سكر كلاصي او سكر كلاصي بهذا الشكل هذا. ثم كنضيف ملعقه ديال القرفه، ربع ملعقه ديال القرفه، ربع ملعقه من القرفه، ثم نصف خماره يعني 4 غرام، ثم ملعقه من ماء الزهر، ملعقه صغيره ماء الزهر صغيره هذا القياس هذا، ثم ملعقه ديال الكونفيتور اللي قلت لكم هي اللي كتجيبها معلكه وكتجيب فيها التعليكه بهذا الشكل، كتجي زوينه ورائعه البنات. هاد الغريبه ديال الكاوكاو بطبيعه الحال الا بغيتو ديروا كيف قلت لكم كاوكاو قشورو بلا ما يتحمر فلكم كامل الحريه ماشي مشكل. بقات البيضه هذا الشكل، ثم غادي نبدا كنخلط. صافي هذا هو الخليط ديالنا البنات، يجي معلك كيف شفتوا كيجي جاري. غادي نخليه في الثلاجه واحد الساعه يشبر في راسو، من بعد غادي ندوزو في السكر الثقيل. غندهن يدي بماء الزهر من طبيعه الحال، ومن بعد ندير كريات وندوزهم في السكر الثقيل وندخلهم في صفيحه الفرن. المهم دابا غنديرهم في الثلاجه ومن بعد هانتوما معايا. من بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا من الثلاجه جبدتها، كندير في يدي شويه ديال الماء الزهر وكنكور، درت كويرات بهذا الحجم هذا. ثم غادي ناخذهم وغادي نبدا كندوزهم بهذا الشكل هذا في سكر كلاصي سبيسيال اللي من طبيعه الحال كيساعد الحلوى على انها تجي ممتازه وانها تجي مشقه. فها نتوما كيف كتشوفوا انا بديت ديجا كنحط بحال هكا، وكنجي كنبسطها شويه غير شويه بالاصبع ديالي، وكنوضع فيها كوكا كنوضع فيها لوزه ولا كاوكاوه ولا اللي بغيت، ولا ممكن نخليها بحال هكا غير نبسطها بيديا بحال هكا وما ندير فيها حتى شي حاجه. فشويه غنديرو بحال هكا وشويه غنديرو بحال هكا، ومن بعد غادي ندخلها للفرن. البنات ها هي الحلوه غندخلها دابا الفران، نرد معها البالينه كتحرق دغيا. غنشعل عليها من الفرن من الفوق عفوا بالنسبه للفرن الغاز، وكذلك الفرن العادي او الفرن الكهربائي وفرن الغاز. فغنشعل عليها من الفوق حتى تبدا تشقق، ومن بعد نشعل عليها من التحت دغيا ما كتاخذش الوقت بزاف.
تيكون هذا البنات هو الشكل ديال الغريبه ديالنا. شفتوا كيفاش كتجي مفقعه، سواء هذه اللي درنا فيها الكاوكاوه او هذه اللي درنا فيه اللي ما درناش فيها. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي رائعه البنات، محمره وغزاله. وهذه اللي عملنا فيها الكاوكاوه كتجي حتى في المنظر رائعه يا البنات. كنتمنى الكاميرا تكون شاده عليكم يعني من جميع الزوايا. كلها كتجي فنه يا البنات ومعلكه ومفشفشه. عرفتي نفتح معكم وحيده كيفاش كتجي، راه كتجي شنقول لكم هائله يا البنات، هائله. هانتوما شوفوا كيفاش دايره، شفتوا كيف معلكه كتجي رائعه يا البنات، رائعه. هاد الغريبه هذه هي المتعارف على انها كدار بالكاوكاو خضر بقشورو. انا صراحه كنديرها بهاد الطريقه هذه، واللي ذاقها عندي ما كيقنعش منها. جربوها يا البنات بهاد الطريقه اللي درت، وكنظن ماشي كنظن، انا متاكده ان شاء الله الرحمن الرحيم انكم غادي تعجبكم بزاف بزاف بزاف، وغادي توجدوها في المنازل ديالكم في العيد. حلوه من حلويات العيد، وان شاء الله الرحمن الرحيم على وعد بتقديم المزيد والمزيد والمزيد من حلويات العيد اللي ان شاء الله الرحمن الرحيم نقدم معكم هاد السنه هذه في القناه. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم كيف العاده ما تنساوش ديروا لايك، تشتركوا في القناه بالضغط على المربع الاحمر، صابوني، سبسكرايب. كتعرفوا انني دائما كنسعد باللقاء ديالكم، واخا نبقى نقولها لكم الى لا نهايه. دائما اسعد بلقائكم، ودائما كنكون فرحانه وانا معكم، ودائما تنسعد بتعليقاتكم وبالتواصل ديالكم معايا. ما تنساوش تواصلوا معايا على قنوات او عفوا على مواقع التواصل الاجتماعي، الفيسبوك والانستغرام. تويتر عندنا فيه مشكل اذا ما خدامش حاليا، ولكن حنا كنعملوا على اننا نصايبوه. شكرا للمتابعه ديالكم، والى الملتقى.